استغاثة جديدة تصلنا من ولاية برج بوعريريج، والاستجابة من الفريق. ما يعطينيش قلبي انه نروح نخليكم هكذا. حالة لا تخلو من الهم والألم عن سابقها. ما قدرت نداوي المرأة، ما قدرت نكمل الدار هذه. ما كنتش دايرة في بالي باش نقدروا نهار نهار. كش ما نرد لهم خيرهم باك. Est-ce que نقدر نتكل عليكم les jeunes؟ هاد الدار هذه تاعكم كلوها. كتيبة قوية سلاحها التضامن والتحد. هنا في البرج حاجة ما تخص، كلش كاين والناس الكل راهم معاك. أسبوع فقط كان كافيا لتحقيق الهدف. بالك راني قاعد، بصح راني نكمل. شوف، الله يبارك. كامل الجزائريين راهم محتاجين لكم ومازال خير في بلادنا. أكثر من هذا تشاهدونه سهرة السبت على 9 ليلا في قناة KBC. هذا البرنامج يقدم لكم برعاية باتيستور. باتيستور رفيق ورشاتكم. هذا البرنامج بمساهمة كوندور لوغرون وتواب.